بعد ما تعرفنا على la notion de vitesse ou la relation pour calculer la vitesse ou les unités de vitesse اللي قلنا إما كنحسبوها بالمتر par seconde اللي هي l'unité internationale ou le kilomètre par heure اللي هي l'unité pratique usuelle اللي كنستعملو ديما. دابا غادي ندوزو نتعرفوا على la nature du mouvement يعني طبيعة الحركة. Alors la nature du mouvement d'un mobile varie selon la vitesse يعني هاد la nature du mouvement كتعلق بلا vitesse du mobile وكتعلق بلي distances parcourues pendant les durées égales يعني كتعلق حتى بداك المسافات المقطوعة في نفس المدة الزمنية. ناخذ مثال باش نفهموا هاد la nature du mouvement. إلا خدينا اون فواتور واحد الطوموبيل وبدينا كل اون سكوند نشوفوا شحال المسافة اللي قطعات. في اون سكوند الاولى لقينا بان هاد لا فواتور قطعات 10 متر يعني هاد المسافه هادي 10 متر. اون سكوند الثانيه حسبنا عاوتاني لقينا بانها راه قطعات 10 متر يعني هاد لي بوين هادو هما لي بوزيسيون منين كدوز هاد لا فواتور. عاوتاني هنايا في اون سكوند الثالثه لقيناها بانها قطعات 10 متر. إذا هنايا لا بغينا نحسبوا لا فيتاس ديالها هنايا. إذا لا فيتاس قلنا هي لا ديستانس باركورو ديفيزي بار لو طون دو باركور. إذا هنايا سي 10 متر ديفيزي بار 1 سكوند سي 10 متر بار سكوند. إلا بغينا نحسبوا لا فيتاس هنايا إذا هي 10 متر بار سكوند. نفس الشيء هنايا هي 10 متر بار سكوند. إذا شنو كنلاحظوا هنايا بأن هاد لا فيتاس هي كونستانت يعني ثابته ما كتغيرش. إذا في هاد الحاله فاش كتكون لا فيتاس كونستانت علاش لا فيتاس كونستانت لأن هاد لي ديستانس باركورو دون بوندون دي دوري ايغال اللي هي اون سكوند ما كيتغيروش يعني هاد لا فواتور هاد السياره كتقطع نفس المسافه في نفس الوقت وبالتالي هاد لا فيتاس ديالها اي كونستانت. اذا شنو كنقولوا في هاد الحاله بان راه عندي واحد موفمون. اذا هنايا عندي موفمون يونيفورم يعني واحد الحركه اللي هي منتظمه يونيفورم. نفس الشيء غادي ناخذوا واحد لا فواتور اخرى وعاوتاني في كل اون سكوند غادي نشوفوا شحال المسافه اللي قطعات. إذا في اون سكوند الاولى لقينا بان مثلا راها قطعات 8 متر بار سكوند. اون سكوند الثانيه لقيناها بانها قطعات 14 متر. هنايا 8 متر ماشي 8 متر بار سكوند باسكو سي اون ديستانس. اذا في اون سكوند الثانيه عاوتاني بدينا كنحسبوا لقينا بان في اون سكوند قطعات 14 متر. في اون سكوند اخرى عاوتاني قطعات المسافه ديال 20 متر. اذا الا جينا وحسبنا لا فيتاس في هنا غادي نلقاو يعني في هذه المسافه هذه شحال كانت لا فيتاس ديال هاد لا فواتور سي 8 متر بار اون سكوند اللي هي 8 متر بار سكوند. هنايا راه 14 متر بار سكوند وهنايا في تيغال 20 متر بار سكوند. اذا شنو كنشوفوا هنايا بان هاد لا فالور دو لا فيتاس اوغمونت. اذا شنو كنقولوا في هذه الحاله اذا هنايا فيتاس لا فيتاس اوغمونت يعني كتزاد هاد السرعه. في هذه الحاله كنرجعوا كنقولوا بان هاد لو موفمون دو لا فواتور راها موفمون اكسيليري يعني واحد الحركه اللي هي متسارعه يعني غاده وهي كتسارع في الحركه ديالها. شوفوا المثال الثالث ان عاوتاني في واحد لا فواتور اخرى كل اون سكوند ولا نبدلو نديرو 2 سكوند ولا ناخذو 5 سكوند اللي بغينا نشوفوا شحال هاد لا ديستانس. اذا هادو تجارب كيداروا. اذا هنايا مثلا لقينا بان هاد لا ديستانس اونتر لي دو بوزيسيون يعني ما بين هاد الموضعين مثلا لا ديستانس سي 18 متر. هنا لقينا بان عاوتاني في اون سكوند شحال ولات كتقطع المسافه ولات كتقطع باغ اكزومبل 15 متر. في اون سكوند عاوتاني اخرى ما بين هاد البوزيسيون لقينا بان باغ اكزومبل 10 متر.
الا جينا وحسبنا هنايا لا فيتيس غنلقاوها 18 متر بار سكوند، لان لا فيتيس هي لا ديستونس ديفيزي بار لو طون لا دوري. اذا هنايا في تيغال 15 متر بار سكوند، وهنايا في تيغال 10 متر بار سكوند. اذا شنو كنلاحظوا هنايا؟ بان هاد لا فيتيس لا فالور ديالها شنو كيطرى لها؟ ان لا فيتيس ديميني. اذا في هذه الحاله شنو كنقول؟ بان عندي واحد لو موفمون. اذا لو موفمون هنايا عندي واحد الموفمون غالونتي، ولا كنقولوا موفمون غوطاردي، يعني واحد الحركه اللي هي متباطئه. وبالتالي من هاد الامثله كنشوفوا بان هاد لا ناتور دو موفمون راه ديبون دو لا فيتيس ديال هاد لو موبيل، و ديبون ديال هاد لي ديستونس باركورو بوندون دي دوري ايغال. اذن هادشي اللي كتبنا هنايا un mouvement est dit uniforme c'est les distances parcourues pendant la même durée. يعني هاد لي ديستونس في لا ميم دوري كيبقاو متساويين. اذا في هذه الحاله راه غادي تكون حتى لا فيتيس كونستانت. اذا هنا كنقولوا بان عندي موفمون يونيفورم. ان موفمون اي دي اكسيليري سي لي ديستونس باركوري اوغمونت، يعني لا تزيدوا المسافات المقطوعه ولكن مي دون بوندون لا ميم دوري، يعني في نفس الوقت. وفي هذه الحاله شنو كيطرى؟ لا فيتيس حتى هي اوغمونت، راه عندي واحد الموفمون اكسيليري. Un mouvement est dit retardé si les distances parcourues pendant la même durée, يعني في هذه الحالة les distances diminuent ou la vitesse diminue. إذا في هذه الحالة شنو كنقول؟ بأن راه عندي واحد موفمون غوطاردي. إذا دابا شفنا جوج الحوايج، شفنا لا ناتور دو موفمون في هذا الدرس، وشفنا في الدرس اللي قبل لي تيب دو موفمون. اذا نحاولوا ما تخلطوش ما بين هاد المفهومين. الا قلنا لا ناتور دو موفمون، واش موفمون اكسيليري ولا روتاردي ولا يونيفورم؟ الا قلنا لي تيب دو موفمون يعني كنهضروا على واش لو موفمون دو روتاسيون، واش عندي واحد موفمون دو ترانسلاسيون اكسيتيرا. لأن دو دونجي دو لا فيتيس سيكوريتي روتيير، يعني اخطار السرعه والسلامه الطرقيه. اذا كاملين كنعرفوا بان لا فيتيس اي لو نو ريسبي دو كود دو لا روت، يعني السرعه وعدم احترام قوانين السير هما المسببات ديال هاد الحوادث، يعني المسببات ديال لي زاكسيدون. يعني هاد لو كوندكتور ما كيقدش يتحكم في المسافه ديال التوقف ديال السياره ديالو، يعني هو باغي يتوقف ولكن ما قدش يتحكم، يعني يتحكم في داك المسافه ان توقف طوموبيل قبل ما يوصل للخطر. باغ اكزومبل ناخذ انا هنايا واحد لا فواتور اللي واحد لو كوندكتور راكب في هاد لا فواتور، راكب في هاد الطوموبيل، وشاف واحد لوبستاكل، شاف واحد الحاجز ولا واحد الخطر، ولا ناخذ هنايا مثلا هنا واحد قاطع الطريق. اذا هاد الكوندكتور فاش شافو يعني غادي يفكر انه يوقف. اذا داك الوقت اللي كيفكر فيه انه يوقف، فاش كنقول كيفكر يوقف يعني مازال ما دار حتى حاجه، مازال ما بدا يبرك على الفران، هو عاد شاف هاد لا بيرسون اللي قاطع الطريق، يعني كيفكر انه يشد الفران. اذا داك الوقت اللي كيفكر فيه بطبيعه الحال الطوموبيل راها ما حابساش. اذا هاد الوقت هذا باش هو يبدا يشد الفران راه قطعات هاد الطوموبيل واحد لا ديستونس. هاد لا ديستونس هادي كنسميوها ديستونس دو رياكسيون، يعني المسافه ديال رد الفعل. اذا دابا فاش يعني خدا هاد الوقت انه يفكر يشد الفران، فاش بدا يشد الفران هاد الطوموبيل بطبيعه الحال راه ما غاديش توقف داك الساعه، غير كنشدوا الفران راه غادي توقف هاد الطوموبيل. بطبيعه الحال راه غادي تمشي واحد المسافه. اذا هاد المسافه هادي شنو كنسميوها ديستونس دو فريناج، يعني هي لا ديستونس اللي قطعاتها هاد لا فواتور ولا ان فييكول في الوقت اللي كان هو كيفراني فيه. وهذه لا ديستونس دو رياكسيون هي الوقت اللي هي هاد المسافه اللي قطعتها هاد لا فواتور فاش كان هاد السائق كيفكر انه يشد الفران. وبالتالي هاد لا ديستونس منين شاف
هاد لو كوندكتور منين شاف هاد الخطر هنايا حتى توقفات هاد لا فواتور كنسميوها ديستانس داغي، يعني مسافة التوقف. اذا هاد لا ديستانس داغي كنرمزو لها بالدي ا، ديستانس دو رياكسيون كنرمزو لها بالدي ار، و ديستانس دو فريناج كنرمزو لها بالدي اف. وبالتالي شنو غادي تكون ديستانس داغي؟ يعني منين شاف داك لوبستاكل حتى وقفات الطوموبيل شنو غادي تكون كتساوي المسافه هي لا ديستانس دو فريناج بلس لا ديستانس دو رياكسيون بلس لا ديستانس دو فريناج. اذا هذه هي لا ديستانس داغي. هاد لا ديستانس دو فريناج كيفاش غادي نديرو نحسبوها؟ اذا هنايا مازال هاد الطوموبيل غادا بالسرعه ديالها، يعني مازال عاد كيفكر انه يفراني، وبالتالي السرعه اللي كانت غاده بها راه مازال غاده بها. اذا كيكون عندي فيتاس، ولا فيتاس هي لا ديستانس ديفيزي بار لو طون. دابا هاد لو طون هو اللي هنايا هاد الوقت، يعني هو لو طون دو رياكسيون ديال هاد لو كوندكتور، وهذه كنسميها دي ار، يعني المسافه ديستانس دو رياكسيون. يعني باش نحسب هاد لا ديستانس دو رياكسيون هي داك لا فيتاس باش غاديه لا فواتور قبل ما يبدا يفراني مضروبه في هاد لو طون دو رياكسيون. هاد لو طون دو رياكسيون يعني باش كيتعلق بلو كوندكتور. نورمالمون لو طون دو رياكسيون ديال انسان عادي منتبه هذا كيكون لو طون دو رياكسيون تقريبا 1 سكوند. اذا لا ديستانس داغي دابا غادي نشوفوا تعاريف لي ديفينيسيون. لا ديستانس داغي هي لا ديستانس اللي كنرمزوا لها بالدي ا، سي لا ديستانس باركورو بار ان فييكول. فاش كنقولوا فييكول يعني مركبه، يعني تقدر تكون طوموبيل، شاحنه الى غير ذلك. entre le moment où le conducteur observe le danger et le moment d'arrêt complet du véhicule. يعني هي المسافة اللي كيقطعها السائق من الوقت اللي شاف فيه الخطر حتى الوقت اللي حبسات فيه الطوموبيل نهائيا. اذا شنو كتساوي؟ قلنا هي كتساوي لا ديستانس دو رياكسيون اللي كنرمزلو ليها ب دي ار. C'est la distance parcourue par le véhicule entre le moment où le conducteur observe le danger et l'instant où il agit pour freiner. يعني منين شاف الخطر حتى اللحظه انه يبدا يبرك على الفران. اذا هاد لا ديستانس هذه هي اللي كنسميوها ديستانس دو رياكسيون. قلنا كيفاش كنحسبوا هاد لا ديستانس دو رياكسيون؟ هي في هي لا فيتاس باش كان غادي يعني داك السائق فوا لو طون دو رياكسيون. وقلنا هاد لو طون دو رياكسيون راه تقريبا عند واحد الشخص عادي كيكون 1 سكوند. ندوزو لا ديستانس دو فريناج. اذا لا ديستانس دو فريناج هي داك لا ديستانس اللي parcouru par le véhicule entre le moment où le conducteur commence à freiner et le moment où le véhicule s'arrête. يعني كتبدا من الوقت اللي بدا يفراني فيه حتى حبسات الطوموبيل. اذا هذه كنديروا لها دي اف، سي لا ديستانس دو فريناج. اذا هاد لي ديستانس دو رياكسيون و ديستانس دو فريناج عندهم شي عوامل اللي كيأثروا عليهم. باغ اكزومبل الا خدينا لا ديستانس دو رياكسيون، اذا هاد لا ديستانس ديبون دو ليتا دو كوندكتور، هي كتعلق بالحاله ديال السائق. يعني واش عيان، واش واخد دو دروغ، واش واخد الكحول، يعني ولا طونسيون ديالو، يعني الانتباه ديالو، واش كيهضر في التليفون واش لا. يعني هي كتتعلق بالحاله ديالو. وبلا فيتاس دو فييكول يعني كتعلق بهاد لا فيتاس باش كان غادي. يعني كل ما كانت هاد لا فيتاس كبيره كل ما كانت لا ديستانس دو فريناج غادي تكون حتى هي كبيره. اما الا جينا لا ديستانس دو فريناج الاخرى لا ديستانس دو رياكسيون، لا خدينا لا ديستانس دو فريناج هي باش كتعلق بطبيعه الحال هي ما كتعلقش بليتا دو كوندكتور، يعني بالحاله ديال السائق، وانما كتعلق
بليطا دو فييكول، يعني الحاله ديال داك لا فواتور ولا شنو سيك، يعني بالحاله ديال لي فران، واش مزيانين، واش كيشدوا مزيان، واش لا، بلي بنو بلي رو زعما بداك العجلات، واش مازالين جداد، واش تمحاو الى غير ذلك. يعني كل ما كان هادشي جديد كل ما كان داك لي ديستونس لا ديستونس دو فريناج غادي تكون صغيره. وبليطا دو لا روت، بطبيعه الحال بالحاله ديال الطريق، يعني الا كانت واحد الطريق اللي هي فازقه مويي، ماشي بحال واحد الطريق اللي هي ناشفه. بطبيعه الحال في واحد الطريق ناشفه راه غادي تكون لا ديستونس دو فريناج غادي تكون صغر من واحد الطريق اللي هي مبلله. وكتعلق حتى هي بلا فيتيس دو فييكول، كل ما كانت لا فيتيس ديال هاد لا فواتور ولا هذا كل ما كانت كبيره كل ما كان داك لا ديستونس دو فريناج كبير. اذا بالنسبه في التمارين هاد لا ديستونس دو رياكسيون كيعطيوها لنا انها نحسبوها. يعني شنو كيعطيونا هاد لو طون دو رياكسيون ديال هاد لو كوندكتور، كيعطيوها لينا حنا كنحسبوا الدقائق، كنكونوا عارفين في وكنحسبوا هاد لا ديستونس دو رياكسيون. اما هاد لا ديستونس دو فريناج يعني هما كيعطيوها لنا لانها كتعلق قلنا بليطا دو لا روت ولا لا فيتيس اكسيتيرا. ندوزو دابا سيكوريتي روتيير، السلامه الطرقيه، يعني كيفاش نحميو راسنا من هاد الاخطار ديال الحوادث. لان كلشي كيعرف بان بزاف الاحتياطات يجب على كل سائق كوندكتور ولا راكب حدا السائق انك تاخذها. باغ اكزومبل بالنسبه لي كوندكتور نو با اوتيليزي ان تليفون بورطابل اون كوندويزون، ما نستعملوش هاد التليفون بورطابل لان علاش غادي يخلينا ما ننتبهوش، وبالتالي الا ما انتبهناش راه غادي يكون عندنا داك لو طون دو رياكسيون كبير، وبالتالي داك لا ديستونس دو رياكسيون غادي تكون كبيره، وبالتالي داك لا ديستونس داغي غادي تكون كبيره. ريسبكتي لي ليميتاسيون دو فيتيس، يعني اننا نحترموا داك العلامات ديال السرعه، الا كانت 60 يمشي لواحد ب 60، كانت ب 80 ب 80. utiliser la ceinture de sécurité، نستعملوا لا سانتور سواء كنا حنا اللي سايقين ولا اللي راكب معانا. surveiller l'état mécanique de véhicule، اننا نراقبوا الحاله الميكانيكيه ديال هاد لا فواتور ديال الطوموبيل ولا ديال الشاحنه ولا غير ذلك. يعني مثلا نشوفوا العجلات ديالها، نشوفوا لي فران واش مزيانين واش لا. اذا كاينين بزاف، انت كل ما عليك انك تكون عارف شي جوج منهم ولا ثلاثه لانك يتحطوا في لي كونترول ولا في ليكزامان. نتمنى تكونوا فهمتوا هذا الدرس وندوزو لي زيكزارسيس.